للأسف درعا عم تتوسع طرقاتها، وحمص عم تتنور بالكهرباء، وإدلب عم تتصلح آبارها إلا السويدة. لإيمت رح تبقى السويدة خارج نطاق الخدمة؟ لإيمت رح تبقى السويدة خارج نطاق البناء والتطوير والعمل يلي عم يصير بشكل متسارع بسوريا الجديدة؟ أهلنا بالسويداء كلياتنا بنعرف الأسباب، وكلياتنا بنعرف منيح ليش هيك عم يصير. اتذكروا منيح انه كلياتنا سوريين، وسوريا إلنا كلياتنا بدون استثناء. جميع السوريين عم يقولوا لكم تفضلوا شاركونا بمسيرة البناء والتطوير بسوريا الجديدة، وانتم جزء لا يتجزأ من سوريا الماضي والحاضر والمستقبل. ولكن للأسف مين المستفيد من بعدكم عن القطار؟ سوريا يا جماعة بعام 2030 راح تكون بمصاف الدول المتقدمة وعلى مستوى الشرق الأوسط وعلى جميع الأصعدة إن شاء الله تعالى. فالحقوا بالركب. سلام.